طبعا بالاضافه طبعا للادويه المثبطه للمناعه، برضو الناس اللي عندهم مرضى السكر، يعني الناس اللي عندهم مرضى السكر عرضه طبعا للاصابه بالفطر ده، لان طبعا الفطريات بتحب الانسجه اللي هي مليانه سكر، بيساعد على نمو الفطريات ديت. وطبعا برضو الكورتيزون برضو اللي انا اتكلمت عليه من الحاجات برضو اللي بترفع مستوى السكر في الدم. حتى لو البني ادم ما عندوش سكر ممكن تجيب له سكر او ترفع له مستوى السكر في الدم، فتساعد على نمو الفطريات. عشان كده برضو من الحاجات المهمه جدا ان اي بني ادم بياخد الكورتيزون لاي سبب من الاسباب لازم يتابع مستوى السكر بتاعه اثناء تداول الكورتيزون، وبعد ما يخلص الكورتيزون عشان نطمن ان مستوى السكر رجع للمستوى الطبيعي وانه ما جالوش سكر، بالذات لو كان عنده استعداد وراثي ان هو يجيله سكر. بسم الله الرحمن الرحيم، اهلا بكم اعزائنا المشاهدين في حلقه جديده. حلقتنا النهارده هي اول حلقه بعد عيد الفطر المبارك، والحقيقه احنا فوجئنا بعد عيد الفطر الناس كلها بتتكلم على موضوع واحد وكله بيسال عليه، وهو موضوع الفطر الاسود. وهل الفطر الاسود ده هيبقى حاجه زي الكورونا؟ وهل هتنتقل زي الكورونا كده والناس هتصاب بيها ولا ايه؟ طبعا كان واجب عليا ان لازم اعمل لكم فيديو افهمكم ايه موضوع الفطر الاسود ده واطمنكم. هتنتظروني ولكن بعد الفاصل. بص يا سيدي، اي فطر سواء الفطر الاسود او اي نوع انواع الفطر الابيض او اي نوع من الفطر عمره ما يهاجم جسم الانسان لو كانت المناعه بتاعته سليمه. طيب ايه بقى حكايه الفطر الاسود وايه علاقته بالكورونا؟ الفطر الاسود ده اللي احنا بنقول عليه بالانجليزي اسمه الميوكور مايكوزس، اسمه غريب شويه، اسمه الميوكور مايكوزس. الفطر ده بيهاجم مين؟ بيهاجم الناس اللي بيبقى عندهم مناعه قليله. هو على فكره نادر جدا، نادر جدا. بيهاجم الناس اللي عندهم مناعه قليله، اللي هم الناس اللي هم مين؟ اللي عندهم سرطانات، اللي بياخدوا ادويه مثبطه للمناعه، بياخدوا كورتيزونات لمده طويله. الناس اللي هي بيبقى بياخدوا ادويه مثلا عامل زراعه كبد، عامل زراعه كده، وبياخد ادويه مثبطه للمناعه بشكل كبير، فممكن الفطر ده يبتدي يهاجمهم. طبعا بالاضافه طبعا للادويه المثبطه للمناعه، برضو الناس اللي عندهم مرضى السكر، يعني الناس اللي عندهم مرضى السكر عرضه طبعا للاصابه بالفطر ده، لان طبعا الفطريات بتحب الانسجه اللي هي مليانه سكر، بيساعد على نمو الفطريات ديت. وطبعا برضو الكورتيزون برضو اللي انا اتكلمت عليه من الحاجات برضو اللي بترفع مستوى السكر في الدم. حتى لو البني ادم ما عندوش سكر ممكن تجيب له سكر او ترفع له مستوى السكر في الدم، فتساعد على نمو الفطريات. عشان كده برضو من الحاجات المهمه جدا ان اي بني ادم بياخد الكورتيزون لاي سبب من الاسباب لازم يتابع مستوى السكر بتاعه اثناء تداول الكورتيزون، وبعد ما يخلص الكورتيزون عشان نطمن ان مستوى السكر رجع للمستوى الطبيعي وانه ما جالوش سكر، بالذات لو كان عنده استعداد وراثي ان هو يجيله سكر. الفطر ده موجود فين؟ موجود عند حوالينا في كل حته، موجود في الطبيعه حوالينا في كل حته. بينتقل ازاي الانسان؟ بينتقل اما عن طريق الشم فيخش في الجيوب الانفيه او في الرئه، او عن طريق البلع فممكن يهاجم الجهاز الهضمي بالذات في الاطفال الرضع الحديث الولاده، يا اما عن طريق الجلد. لو حضرتك فيك عندك حرق او عندك جرح في الجلد وانت ولمست الفطر ده ممكن ينتقل الى الجلد. طيب ادي قصه الفطر. طب بيعمل ايه الفطر ده بقى؟ هو طبعا اخطر نوعين واشهر نوعين هو اللي بيجوا في الجيوب الانفيه، ان هو حقيقه بيجي في الجيوب الانفيه بيعمل التهاب شديد في الجيوب الانفيه، فيلاقي الواحد يجي له انسداد في المناخ، انسداد في الانف، يجي له صداع جامد. بعد كده يبتدي الموضوع يتطور فتلاقي يحصل ورمان او تورم في الوجه. بيبدا بعد كده هو بياكل في العظم، لان طبعا الجيوب الانفيه دي عامله زي البوكس، عامل زي صندوق، فطبعا الصندوق ده بيبتدي ياكل في العظم بتاع الجيوب الانفيه ويبتدي يخش على ممكن يعمل ثقب في الحلق، ممكن يجي يخش على العين ويهاجم العين، وتلاقي العين يحصل فيها جحوظ، ممكن تلاقي يبتدي يحصل ان الرؤيه ما تبقاش مظبوطه لغايه ما يوصل لمرحله ان البني ادم مش شايف خالص. طبعا لو هاجم العين ده في منتهى الخطوره، لان بعد العين يبتدي يخش على المخ ويبتدي يدمر المخ، طبعا خطير جدا. في نوع تاني اللي هو بيجي في الرئه، النوع اللي بيجي في الرئه ده ممكن يسبب ارتفاع في الحراره، يسبب كحه، يسبب كرشه نفس، خطير جدا. طيب في نوع بيجي في الجهاز الهضمي، ده بيجي في الاطفال الرضع مش هنتكلم عليه. في نوع بيجي في الجلد بيعمل زي خراريج، والخراريج دي تعمل قرحه، والقرحه دي تنتهي بقشره سوداء. طيب ايه علاقته بقى بالكورونا؟ علاقته بالكورونا حاجتين. نمره واحد، انتوا عارفين طبعا ان الكورونا من الحاجات اللي بتقلل المناعه لوحدها. ثانيا احنا في ناس بيدوا كورتيزونات بكميات كبيره،
سواء كان ليها لازمه او ملهاش لازمه. وهنا لازم اقف وقفه بقى، لان الحقيقه اللي انا ملاحظه في فوضى بروتوكولات كورونا الناس بتتداولها بينها وبين بعضها. انا جالي كورونا، خد البروتوكول ده، والبروتوكول ده تبص تلاقي فيه ادويه زي الكورتيزون، تلاقي فيها ادويه بتضاد التجلط، ويمكن البني ادم ما يبقاش محتاجها ويفضل ماشي على الكورتيزون ده مده طويله. فطبعا حضرتك لما تمشي على الكورتيزون مده طويله انت بتقلل المناعه بتاعتك، بتخلي حضرتك عرضه للفطريات تهاجمك، سواء بقى الفطر الاسود او الفطر الابيض او اي فطر ممكن يقدر يهاجمك. فمهم قوي قوي ان احنا يحصل فيه ترشيد في استعمال الكورتيزون، وانا ما استعملش كورتيزون لمريض كورونا الا لو كان محتاجه، لو عنده التهاب رئوي شديد لو محتاجه. ما استعملش ادويه مضاده للتجلط الا لو انا محتاجها، لان الادويه المضاده للتجلط ممكن تعمل نزيف في المخ او نزيف في البطن. فالحاجات دي الحقيقه ما تستعملش الا بالعقل. طيب بنشخص ازاي الفطر الاسود ده؟ طبعا الفطر الاسود برضه من الحاجات اللي انا نسيت اقولها، ان الفطر الاسود طبعا في نوع اللي هو الديسيمينيتد، اللي هو بقى لو من اي مكان من الاماكن دي، سواء من الجلد او من الجيوب الانفيه او من الرئه، يوصل للدم، ويوصل للدم بقى ممكن يهاجم اي حته في الجسم، خاصه المخ، القلب، الطحال. كلام خطير جدا. بتشخص ازاي؟ انا باخد عينه من المكان اللي فيه العدوى وبفحصه بالميكروسكوب اشوف الفطريات دي، او ممكن يتعمل له مزرعه. طيب علاجه ايه بقى؟ علاجه الحقيقه علاجه صعب، يعني اولا بيحتاج ممكن بيمشي على ادويه مضاده للفطريات، حاجه اسمها انفوتريسين، ده بيتاخد يوميا لمده شهرين. مهم قوي ان يحصل كمان تدخل جراحي، تدخل جراحي بيخش على الجيوب الانفيه، يبتدي ينظفها ويشيل الفطر ويشيل الانسجه الميته. ولو الفطر ده وصل للعين بيضطر ان هو يعمل استئصال للعين. طبعا في كذا حاله طبعا اتسجلت في الهند، عشان كده حصل الخوف والذعر ده، لان طبعا كمان نوع الكورونا الموجوده في الهند هي نوع من انواع القويه، نوع المتحوره القويه، فعشان كده بتقلل المناعه بشكل قوي. عشان كده اللي كان الفطر ده ظاهر عندهم في الهند. الحمد لله احنا ما سمعناش ان في حالات اتسجلت في مصر. في القصه دي انا شخصيا على مدار 25 سنه اشتغلتهم في مجال الطب يمكن ما شفتش غير 3 حالات بس بالفطر الاسود ده. يعني بمعنى اصح الرساله اللي انا احب نقولها في اخر الفيديو، لو سمحتم مفيش داعي للذعر. الفطر ده ما بينتقلش من انسان لاخر، عمره ما هيجيلك لو كانت مناعتك سليمه. اهم حاجه ان احنا نرشد استخدام الادويه، وبخاصه الكورتيزون والمضادات الحيويه والادويه المضاده للتجلط. اتمنى لو عجبكم الفيديو ده طبعا بتعملوا لايك وتشيروه مع اصدقائكم عشان يهدوا ويطمنوا ان الفطر الاسود ده مش حاجه زي الكورونا هتنتشر وتجي لنا وتعمل لنا مشاكل وتجيب لنا عمى. الكلام ده ان شاء الله بعيد عن السامعين، بشرط ان احنا نحافظ على نفسنا ونحافظ على مناعتنا باذن الله تعالى. ما تنسوش اللي لسه ما اشتركش في القناه طبعا هيشرفنا يشترك في القناه ويفعل زر الجرس. اشوفكم في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.